احتضنت مدينة أكادير يومي 7 و 8 ماي من هذه السنة سباق في السيارات منظم من طرف نادي الروك واللي كيدخل في إطار الجولة الثانية من البطولة الوطنية لسباق السيارات. هذا الأخير عرف مشاركة مكثفة للمتسابقين اللي يحضروا من مختلف جهات المملكة للتنافس على أحد المراكز الثلاث. تنظيم هذه التظاهرة الرياضية عرف استحسان الجميع بحكم أن مدينة أكادير ما احتضنتش منذ مدة طويلة سباق من هذا الحجم. Depuis les années 55, un circuit n'avait pas eu lieu à Agadir. Et avec les autorités ici, on s'est donc mis d'accord conjointement avec ces autorités pour organiser un circuit. C'est donc une grande première. Et d'après les échos que j'ai eus sur le plan organisationnel, populaire et sportif, toute la population, toutes les autorités et les pilotes sont unanimes à ce qu'on revienne l'année prochaine. On est venu à Agadir pour organiser un circuit automobile d'Agadir. Pour la première fois, depuis 20 ans, aucune course n'a été organisée à Agadir. Et comme à ce temps, avec l'occasion de la première course de la Renault RS Clio, il y a la course Légende Car, il y a les M1, M2, M3. يوم السبت تعرف إجراء التجارب من طرف كل المتسابقين للتعرف على المضمار وكذلك لربح بعض الثواني الحاسمة في مراكز انطلاق. لتنطلق زوال يوم الأحد السباقات بمختلف أنواعها. أما بالنسبة لنتائج ففي صنف الليجند كار فاز بالمركز الأول المتسابق منير بن عامر عن نادي بول بوزيسيون. السباق اليوم هو سهل وفي نفس الوقت هو صعيب لأنه هنا كما تنعرفوا حنا عندنا في لي بيلوت أنه غلط صغير فهو تتولي القيمه ديالو كبيره. اليوم فاني فزت اليوم الحمد لله فزت هنا في اكادير. السباق اللي اكادير مده شحال مده كبيره باش ما درناش سباق هنا وانا جيت سعيد اليوم بانني فزت. صنف الام 1 فاز بالمرتبه الاولى زفو زكريا عن نادي امزا. في صنف الام 3 فاز بالمركز الاول المتسابق ايغونيك عن نادي لو غران مغرب. في صنف الام 2 فاز بالمركز الاول ممثل مدينه طنجه اسماعيل سباعي. السباق كان شويش صعيب لان المتسابقين كاع كلهم عندهم نيفو عالي والحمد لله ربي وفقني عليهم بحكم شويش التجربه وحكم شويش ديال الزعامه ديالي شي شويش في لي زون فريناج والحمد لله دزت وكملت انا الاولاني وشكرا للجميع والحمد لله. بعلاقة بالجائزة الكبرى لسباق السيارات بأكادير هذا الأخير عرف حادثة أليمة. تعرض لها حكم السباق جاكي دو لاوردين بحيث مباشرة بعد الحادثة عمت حالة من الحزن والأسى على كل المتسابقين خصوصا بعد تلقي نبأ وفاته بحيث الكل أجمع على فقدان أحد رموز سباق السيارات بالمغرب. Mais on attend toujours, il n'y a pas cet esprit, il n'y a pas cette, j'ai les mots m'échappent, mais كلمة هنا شي ماشي باسكو 50 عام عند سيدي لا مسائل وقعت. جاكي دو لاوردين ازداد بالمغرب وقضى حوالي 40 سنة في خدمة رياضة سباق السيارات كمتسابق ومؤخرا كحكم سباق. Mais Alex ضحى plus de 30 ans de sa vie pour le sport automobile. Et nous, on ne peut pas lui tourner le dos et s'en aller. On doit faire quelque chose à sa mémoire. Et lui aurait voulu que le sport perdure, que le sport continue, qu'il évolue. Il a mis sa vie au service de ce sport. On ne peut pas aujourd'hui lui tourner le dos.
C'est ça aujourd'hui qui est la décision la plus douloureuse pour nous. Il faut beaucoup de courage pour remonter dans un baquet, mais je pense qu'il faut le faire. Le sport mécanique, vous le connaissez, c'est un sport avec des risques. Et comme on dit, la vie continue. Jackie, on l'a tous en mémoire. في اليوم الموالي وقبل إكمال السباق أقيمت دورة شرفية شارك فيها كل متسابقين مختلف الأصناف إحياء لذكرى جاكي اللي غادي يبقى راسخ في ذاكرة كل أفراد أسرة رياضة سباقات سيارات المغربية. جاكي نقدر نقول لك كالتيمومي في كرة القدم. جاكي راه خونا واستاذ ديالنا في الحقيقه ملي جينا حنا الاولى نجري وكان كيعطينا دي رونسينيمون بزاف. جاكي دو لاوردن بيلوت ديالنا منا عنده اكثر من 30 عام ديال الاحتراف في هذه الرياضه هذه وكان من اولين اللي هما تيطالبوا بواحد الحلبه مختصه لهذه الرياضه. Juste il y a un mois, il était encore avec nous sur le circuit de Monteblanco, qui est un très beau circuit en Espagne. Et il nous a encouragés, il a essayé de nous donner quelques petits conseils. Et en revenant ici, il était là avec nous. Il a couru avec nous à Noassar. Et hier encore, il nous montrait ses photos et qu'il voulait reprendre parce que comme c'était une personne qui était sortie à la retraite et qui s'était un peu éloigné du sport automobile depuis un moment et il voulait reprendre tout ça. Et il nous disait, je ne veux pas quitter cette famille. كانت بالنسبه لي صدمه لان هادشي اللي وقع لان جاكي بالنسبه لنا انا شخصيا كيمثل لي بحال شي اب وكيدعمنا كاملين في بزاف ديال الحوايج وباغي سبور اوتوموبيل يزيد للقدام وكان زعما كيدير ما بجهدو باش يكون عندنا شي سيركوي في المغرب اللي يكون في المستوى اللي يكون فيه ميزور سيكوريتي. Sa fille est venue spécialement ici aujourd'hui pour dire à l'organisation de continuer la course, que son père souhaitait que cette course ait lieu. Et donc nous avons tout fait pour rendre hommage à Jackie. كان واحد السيد مقبول ومشهور وعزالو الضحك وعزالو الرياضه وعنده محب لهذه الرياضه ومن صغره كيحب هذه الرياضه ومات في هذه الرياضه. بحكم انني كنتمي لمدينه جديده كيف كنعرفوا بان هاد البطلات المغربيات اللي عندنا دابا منهم سميره بناني وسعيده الابراهيمي تما كانوا من سكان مدينه جديده في واحد الوقت. وبالمناسبه بغيت نقول بان الوالد ديالي بما انه عنده مدرسه لتعليم السياقه فالبيرمي دو كوندوير ديالهم خداوه من عنده. دونك هذا كان هو حافز ومشجع باش انا نمارس هذه الرياضه ونحقق الوالد ديالي هاد الامنيه ديالو اللي كان هو باغي يحققها واحد النهار وسيتي با بوسيبل. بالنسبه لي هاد لو سبور ما كانش ساهل ديوتو لان معروف سورتو عندنا هنا في المغرب انه واحد الرياضه اللي محتكره من طرف الرجال فقط. دونك في لو سيركوي كنا كنشوفوا كو لي زون هما غاغ لي فام اللي تيمارسوا هذا الرياضه. وكنت انا من المعجبات بزاف بمدام سميره بناني بسعيده الابراهيمي كانوا هما القدوه ديالي في هذا. وقلت علاش لا انا نجرب ونشوف. الجانب الاداري ما لقيتش مشكل، كانت المساعده ديال البطله المغربيه ديالنا سعيده الابراهيمي سهلات عليا بزاف الحوايج اللي كانوا تيبانوا صعاب في الاول. لو كوتي تكنيك ما كانش عندنا اون غروند اكسبيريونس في لو دومين ديال لا ميكانيك ديال لا فواتور هذا، مي الحمد لله بتي بابتي تعلمنا وخدينا تجارب واستشرنا مع ناس اللي عندهم دي اكسبيريونس. تقريبا هذه سنه باش بديت ممارسه ديال هذا الرياضه وتنتمنى ان شاء الله نحقق شي حاجه في
ونمثل المرأة المغربية في هذا لو دومين ونكون قدوة باش انا جونكوراج لا فام ماروكان حتى هي باش تمارس هذه الرياضة. الفضل الاول والاخر تيرجع للوالد ديالي باسكو سي لوي كي ما انكوراجي. دي فوا مع الخوف ملي تنشوفوا الله يحفظ دي زاكسيدون مورتيل تنشوفوا لو ريسك ديال هذا لو سبور تنبغي نركولي شويه اون اريير مي غراس لي زونكوراجمون ديالو جو كونتينيو الحمد لله. من الاهداف ديالي هو انني نمثل المراه المغربيه هنا في المغرب وعلاش لا نمثلها حتى خارج المغرب ان شاء الله.